بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي هنتكلم عن ترمينولوجي فيرست يير منهج سنة أولى يونت 12 والأخيرة. بتتكلم عن إيه يونت 12؟ هي بتتكلم عن الهيربال تريتمنتس، يعني العلاج بالأعشاب. معاكم مسز سعيد، مدرسة في مدرسة تمريض مع مصر. general objective من المحاضرة إن student will gain knowledge and overall view toward herbal treatments، يعني الستودنت يبقوا عارفين كل حاجة عن الهيربال تريتمنت، العلاج بالأعشاب. السبيسيفيك اوبجكتيف عندي introduction عن الهيربال تريتمنت، identify important of Chinese medicine، ايه هي أهمية الطب الصيني، explain how the bacteria get into the bladder، سوري دي كده جت غلط، explain ال WHO recognition، identify common herbs، اللي هي ايه هي الكومن herbs اللي موجودة معايا، اللي هي الإكنيشيا والجارليك والجرين تي. ده طبعا صورة الهيربال ميديسن. تمام، يبقى هنعرف ال importance of Chinese medicine، explain WHO recognition، WHO اللي هو World Health Organization، identify ال common herbs اللي موجودة عندي اللي هي الإكنيشيا والجارليك والجرين تي. هنبدأ أول حاجة ال introduction عن ال herbal treatments. It is little wonder that many of us turn to herbal remedy either as supplement or an alternative to manufactured pharmacological products. يعني ايه؟ يعني انا عندي دلوقتي بقى مهم جدا جدا الطب البديل او الطب بالاعشاب، وده بيكون انا بعتبره supplement يعني تكميلي او alternative بديل الادويه المصنعه اللي هي المانيفاكتشرد او الفارماكولوجيكال اللي هي خاصه بالادويه او بنجيبها من الصيدليه، المنتجات اللي بنجيبها من الصيدليه. طيب الهيربال ريميديز دي مين اللي بيعملها؟ هي administered by one particular neighborhood، ممكن يكون حد مثلا من جيراننا. اتعلم ازاي؟ اتعلم بالترايل اند ايرور، ان هو ابتدى يحاول ويغلط ويحاول ويغلط لغايه لما ابتدى يكتشف ايه بالظبط كل حاجه بتعالج ايه. طيب التشاينيز ميديسن بقى، الطب الصيني، it's important to us for many reasons. هو ابتدى فعلا يوضح في مجالات معينة جدا التشاينيز ميديسن نجحت فيها، زي ايه؟ to relieve pain، عشان بيخفف البين، to regulate the emotions، وبيبدأ ان هو بينظم العواطف، to increase the energy، بيزود الطاقة، to perform everyday functions، يعني بيحسن الوظائف بتاعتنا كل يوم ما نبدأ ان احنا نعرف ان احنا ننفذ ال everyday functions بتاعتنا، يعني بتنشطنا، to enhance quality of life، يعني بتحسسني كمان جودة الحياة. ده كده بالنسبة للimportant بتاعت التشاينيز ميديسن. ال WHO قالت ايه؟ WHO recognition اللي هو ال World Health Organization، منظمة الصحة العالمية، قالت ان الطب البديل ده نجح جدا في معالجة بعض الحالات، زي ايه هي الديزيز اللي WHO قالت ان الطب البديل بيعالجها، زي الهيديك اند الميجرين. الهيديك اللي هو الصداع، الميجرين يعني الصداع النصفي، الترايجيمينال نيورولوجيا يعني العصب الحائر او الشلل بتاع العصب الحائر، شلل الوجه، البريفرال نيوروباثيز اللي هي لو في اي التهاب في الاعصاب الطرفيه، التنس البو هوريكم صورتها كمان شويه، والسكاتيكا او اللو باك بين هوريكم صورتها برضو، والاوستيو ارثرايتس اللي هي هشاشه العظام. دي التنس البو اللي هو التهاب في المفصل بتاع الكوع، تمام، ده اسمها التنس البو لان بيبقى فيه التهاب في العضلات او التندون في الاوتار. والصورة التانية دي اللي هي الاسكاسيكا او اللي هو بيبدأ يحصل لور باك بين، يعني بيحصل مشكلة في حزمة الاعصاب اللي موجودة في الفقرات القطنية زي ما احنا شايفين كده في الفرتبرا، وده طبعا بيأثر على كل الاعصاب بتاعة اللور لمب كلها. تمام، الحاجات دي طبعا بتتعالج بالدهانات اللي بتطلع من الهيربال تريتمنت او من الاعشاب. بعد كده هنتكلم عن ايه هي الكومن هيربس اللي موجوده، هي الاعشاب اللي احنا بنستخدمها ومنتشره جدا. اول حاجه فيها الاكنيشيا اللي هي حبه البركه. اليوزز بتاعتها اللي هي بستخدمها في الكولد فيروس او في الفلو فيروس لما يكون عندي دور برد واغليها، بتعمل طبعا سبورت الاميون سيستم، يعني تبدا ان هي تقوي الاميون سيستم الجهاز المناعي بتاعي. تاني حاجة الجارليك، دي برضو كومن هيربس. الجارليك يعني اللي هو الثوم، بيعمل انهانسنج للاميون سيستم، يعني بيبدأ يحسن الاميون سيستم ويقلل الكيميكالي كوزد كانسرز، يعني كمان بيقلل الكيماويات اللي ممكن توصلني انه يحصل كانسر. بعد كده عندي الجرين تي اللي هو الشاي الاخضر،
ده عبارة عن انتي اوكسيدنت يعني مضاد للأكسدة. مضاد للأكسدة يعني بيقلل نسبة حدوث الكانسر. السيميوليت اميون سيستم يعني كمان بيحسن لي وبينبه الجهاز المناعي. يبقى احنا قلنا الكومن هيربس اللي هو الاكنيشيا اللي هي حبة البركة، وقلنا الجارليك والجرين تي. مهم قوي ان انا we have two prominent Egyptian scientists. انا كان عندي اتنين من العلماء المصريين اللي هم اشتهروا قوي في الهيربال تريتمنت، زي البروفيسور دكتور محمد عبد الباسط والبروفيسور دكتور عادل عبد الله. دول من اهم اتنين ساينتست ايجيبشن عندي موجودين اشتهروا قوي في العلاج بالاعشاب. كده اليونت بتاعتي خلصت. يبقى احنا اتكلمنا عن ايه هو العلاج بالاعشاب. العلاج بالاعشاب زي ما احنا ما قلنا خليناه supplement او alternative، يعني بديل عن الحاجات اللي هي بجيبها من الصيدلية او مصنعة. ممكن يكون حد جارك او حد قريبك هو اللي بيستخدم الحاجات دي، وده اتعلمها ازاي؟ اتعلمها بالترايل اند ايرور. بعد كده اتكلمنا عن التشاينيز ميديسن، وقلنا ان التشاينيز ميديسن مهم جدا في علاج بعض الحاجات، لان هو يقلل البين او ينظم المشاعر او يزود الانرجي او يخليني اقوم بوظيفي كويس، او ان انا احسن الكواليتي اوف لايف بتاعتي. WHO منظمة الصحة العالمية قالت ان في 30 اكتر من 30 ديزيز بيتعالجوا بالاعشاب، زي الهيديك والميجرين والترايجيمينال نيورالجيا والتنس البو والسكاتيكا والبين والاوستو ارثرايتس زي ما احنا شايفين الصور. بعد كده الكومن هيربس اللي موجودة عندي الاكنيشيا والجارليك والجرين تي. قلنا من اهم البروميننت ايجيبشن ساينتست الموجودة عندي دول اسامي العلماء الموجودة. نيو فوكابلري الهيربال تريتمنت العلاج بالاعشاب، سبلمنت يعني تكميلي، الترناتيف بديل، مانيفاكتشرد يعني مصنع، الفارماكوكيوتيكال يعني متعلق بالادويه، اميونو سيستم الجهاز المناعي، بروميننت يعني بارز او شهير. وبكده نكون خلصنا المنهج بتاع سنه اولى، وده كان اخر اليونت. يا رب ان شاء الله تكونوا فهمتوها. ثانك يو.